رمضان ظهري يوجعني ما اقدر. ادبيج ادبيج ادبيج. شاكو ايش بيك يا ولد؟ اركض جيب لي العلم خلينا نطلع نسوي زفه. ليش؟ واخيرا العراق فازوا بعد معاناة 11 سنة يلعبون ملحق. اللعبة لو يريد يخسرونها كان طلعوا تقاعد. عنا الف مبروك للمنتخب العراقي والف مبروك للشعب العراقي، وفنا من هاي السوالف. هسه انا من يسوي لي عشاء؟ يعني انتم ليش دائما لعبة العراق يسوونها ويا العشاء؟ تخلون الى ما ماما تروح تخبز تصب لنا عشاء، انتم يلا تقومون تلعبون. يعني الله عليكم من وعيت على الدنيا، سبحان الله بكل لعبة العراق ما تعشى. يعني العراق الى ما يصعد كاس العالم ابو الاسم خلص طال بس الفروه، بس انا ادري هاي كلها مؤامرة، ما ادري والله ما ادري. يعني هسه اقول لماما، اقول لها ماما سوي لي عشاء، كانت تقول خايب ما تروح، خلي ابراهيم بايش يجيب لك عشاء. ماما ترى ابراهيم بايش لاعب وسط مو دليفري، خطيه اليوم حتى ولا لعبوه، ما تشوفون فزنا. عمي وهاي احلى مفاجاة، ما اريد عشاء، بس اهم شيء الفرحة تظل بقلوب العراقيين. هسه اروح اسوي بياضات ويصير خير. الف مبروك.